عن معاذ بن جبل رضي الله عنه مرفوعا: الغزو غزوان، فأما من ابتغى به وجه الله وأطاع الإمام وأنفق الكريمة وياسر الشريك واجتنب الفساد فإن نومه ونبهته أجر كله. وأما من غزا فخرا ورياء وسمعة وعصى الإمام وأفسد في الأرض فإنه لن يرجع بالكفاف. رواه أبو داود والنسائي. نعم. الغزو هو الخروج للجهاد في سبيل الله لإعلاء كلمة الله. غزو الكفار والمفسدين في الأرض لأجل إزالة ضررهم، وهذا من مناصب الإمام. الغزو من صلاحيات الإمام، ولا يقوم غزو ولا جهاد بدون إمام، بدون ولي أمر. فإمام المسلمين هو الذي ينظم الجهاد، وهو الذي يأمر به، وهو الذي ينظر في أحوال المسلمين هل يستطيعون الجهاد أو لا يستطيعون. فهذا من صلاحيات ولي الأمر. وقد قسم النبي صلى الله عليه وسلم الغزو إلى قسمين: غزو صحيح فيه المصالح وفيه المقاصد العظيمة، وهو الغزو الذي يكون لإعلاء كلمة الله سبحانه وتعالى ونشر الإسلام والدفاع عن الدين. وغزو ليس في سبيل الله، وهو ما يراد به الرياء والمفاخرة والسمعة أو طمع الدنيا. ولهذا سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن الرجل يقاتل شجاعة، والرجل يقاتل حمية، والرجل يقاتل ليرى مكانه، الرجل يقاتل لأجل المغنم، أي ذلك في سبيل الله؟ فقال صلى الله عليه وسلم: من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله. الذي يكون قصده إعلاء كلمة الله هذا هو الذي في سبيل الله.